ماشي. صلى على النبي. عليه السلام. يلا يا باشا اهو. بس العب بسرعه بس. اهو بسرعه اهو. اهو. ايه ده؟ اخسر اهو كده اهو. كده انا كسبت. فهمت اللعبه يا دودو؟ فهمت اللعبه؟ يلا خد الاصفر. بص بقى هنبتدي من الاول. اللي يكسب ياخد ال 1500 جنيه دول وهيطلع التاني، هيطلع مصر التاني مصر. انا هلاعبك، اللي هيكسب هيلاعب ابوك. لا ما هو ده من الاول. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على النبي. اهو شد حيلك يا دودو. اهو اهو. انا عايز سرعه بس يا دودو. يلا يا دودو. ماشي. يلا يا اول دودو. مره يا شيخ. ماشي لا، بسرعه، لا، مفيش حاجه بسرعة. اسمها اول مره. ما انا وريتك الاول يلا يا دودو. الدور. برافو يا اهو دودو. برافو. يلا. يلا يا دودو انت غرقتنا يا دودو. خسر خلاص. دودو لا، خسر. ليه؟ يلا خليك خفيف، معكش الا لعبه. ثانية. ما فيش الا دي اللي هتتحرك. ما فيهاش تفكير. انا اكسب. كده دودو خسر. لا المفروض دور دودو تلعب. خسر. المفروض فرصه. فرصه. ايوه ما انا ما لعبتش فرصه وانت خالص. طيب. اه والله. طب نبتدي من الاول. اه. هلاعب ابوك واللي يكسب هيلاعبك. ماشي. يلا يا ابويا العب. يلا. اهو. ما تقلقش يا دودو. اهو خليك انت تكسبها يا دودو. اهو اهو. ما تخافش يا دودو ها. ما تخافش. انا اكسب اهو. كسب. ما تخافش يا دودو. خليك تلعب يا دودو تاخد كده يلا بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. كده انا ايه هكسب خالص. ركز يا دودو. لعبت وانا اهو. ركز ها. اهو. ماشي. العب يا يلا على باشا. النبي يا دودو ركز. ماشي يلا. صلى على النبي. يلا لا برافو يا دودو. اهو. برافو. برافو يا دودو غرقتني. يلا يا دودو. ثانية بقى. استنى يا ابويا والنبي يا ابويا سيب. بس. العب يا دودو يلا. جدع يا دودو عليا يا مان. اهو. جدع برافو والله طلع ناصح يا دودو. استنى بقى يا ابويا بقى، انت ابويا بتغششه. انت بقى. اصبر بقى يا ابويا بقى. انت بتلخفني يا ابوي. طب يلا صلى على النبي والعب. بس. يا دودو مالك ما تلعب بسرعه يا دودو، انت بتفكر كتير ليه؟ ماشي. العب. العب بسرعه. خلاص معلش حاضر. استغفر الله العظيم يا رب. اهو. ما تخليناش يا براحته دودو. يا عم. اهو براحته يا دودو. براحتك يا دودو. هو ده كسبني. اهو. اكسب اهو. جدع يا دودو. برافو يا دودو. كده انا كسبت ابوك وايه؟ كسبت. صف انت وابوك. ماشي. صفي. اللي يكسب تعالى لف كده. اه ما عشان اللي هيخسر في الاخر هو اللي هيطلع التاني مصيف. مصيف. يلا انا كده كسبت. انا كده كسبان. انا اللي انا الاول. هيصف انت وانت وهو. يلا. اللي يخسر اخر واحد ماشي ماشي. هو اللي هيطلع التاني مصيف. اول واحد بياخد الفلوس. يعني لو خسرت لا، لو انا بس. كسبت. لا انا كسبت. انا كسبت. يلا يا دودو. العب يا في باشا. فرصه انا وانت اهو. ماشي. يلا العب. اهو. هنفتح الحصاله دول ونطلع يلا بقى يا مصيف دودو. براحتك. اصل بتاعك هيتفتح لو خسرت. يلا العب. بسم الله الرحمن الرحيم. مش على كده. صلى على النبي. صلي على النبي يا دودو كده فوق كده. صلى على النبي. عايزك تفوق يا دودو ها. ايوه شغل مخك. يلا يا دودو. شغل مخك وخليك سريع في اللعب. يلا يا دودو برافو. ايوه كده. انت يا ابويا مطلعهم يا ابويا.